السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بك دايرين كلشي مزيان، كنتمنى ربي تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله نحضر معكم كما العادة واحد اللحظة ديال الحوس. يعني هانتوما معايا الكفتة ديال هذا، درت هنا الكفتة ديال السردين والميرنا هي خلط عند مولاي الحوت الميرنا والسردين، كتجي واعرة بنينه بنينه. هاد البطاطا اللي غندير لكم اليوم ان شاء الله، ومع بطاطا حلوة، بطاطا حلو كتجي واعرة. هانتوما معايا، وكنبغي نشكركم بزاف بزاف على التشجيعات ديالكم، على الكومونتيرات الزوينين بحالكم. شكرا شكرا بزاف، الله يخليكم ليا، الله يحفظكم ليا. المهم عندي هنايا طاوه مغسوله، هي عندي هنا الكفتة كيف ما قلت لكم، كيلو ونص ديال، درت كيلو ديال الكفتة ديال الميرنو وكيلو نص كيلو ديال الكفتة ديال السردين، السردين القليل، يعني كتجي بنينه واعرة. عندي هنا العطريه، قزبور كان مطحون، يعني قزبور محبوب مطحون، الملحة، تحميره، كمون، هنا قزبور نيس، حامض جوج حامض، ندير شوية هنايا حيت الطحين ديال هذا الكفتة واني ما فيهش العطريه، ما فيهش عطريه. عندي مولاي الحوت، ندير هذا قزبور معدنوس، ثومه، غنكثر الثومه بحال هذا، ثلاثة في هذا في الحكاكه. كتجي واعرة مع بطاطا حلو حلوة، كتجي واعرة بزاف. وبغيت نديرها في البطاطا وبغيت يعني نشارك معاكم كيف العادة. ها هذا درت هنايا الزيت، مازال ما درتهاش. ها هي الزيت، زيت العود هنايا نديرها في القرعة. هي درت الزيت، درت العطريه، درت ربيع، الثومه، ونسي شي حاجة، حامض. ديال الحامض هنا، شي حاجة صافي. ها هي غنخلطها مزيان، شوفوا تبارك الله ان شاء الله. جبت كيلو ونص، كتجي بنينه واعرة، سواء في الطاجين، يعني الا بغيتو في الطاجين ولا ديرو في ولا الطليان ولا طبعا يعني الطاوات ديال وتديرو في الفران ولا سقليل ولا طاجين. وين هاد الطريقة اللي غندير انايا كتجي بنينه واعرة مع الخضرة مشوية، كتجي واعرة وبنينه. هانتوما شوفوا شوفوا كي جات، شوفوا يا سلام. صافي بسم الله. دير بصله قطعها شوية هكا، البصله ديالي بحال هكا، بحال هكا طماطيق، كنديرها هكا والفلفل كده خضراء حمراء هي هكا. ودرت بغيت يعني نحضر يعني نديرو في الغداء، وبغيت نحضر مع حبابي العزاز. وهانتوما نتمنى تعجبكم. شوفوا غادي هنايا قطعه كما قلت لكم. شوفوا غير هكا يكون رقيق غير هكا شكل كيجي واعر، كيعطي واحد البنه يا سلام. شوفوا قطعت ليه هكا، شوفوا يجي اش غنقول لكم. شوفوا كيف جا واعر والله الا كيجي يعني في الكفتة ديال الحوت ولا الكفتة عادي الا درتي بحال هكا. والكفته كندير ليها هكا هذا الشكل، شوفوا كتجي واعرة. نتوما دير هاد الطريقة كتجي يا سلام. غير الزيت ما غنديرش لا الماء لا والو، غير شوية الزيت كتجي بنينه بزاف. هكا المهم معكم. صافي كيف ما كتشوفوا زعما كورت الكواليس بحال هكا، عمرت الطاوه بارك الله ما شاء الله. هو ندير شوية الملحة هكا، غير شوية في السهلة باش تهبط لينا الخضرة. صافي كيف ما كتشوفوا ها هي عمرتها الطاوه ديالو، درت شوية الملحة، الفلافل يعني الفلفله احمر، هو البصله اللي قلت لكم ندير فيها هكا. كلشي كيجي مشوي، كيجي بنين بزاف بالحوت والبصله درت بحال هكا كيجي واعر. هاد اللقطة كتجي مشوية كتجي يا سلام، خصوصا هاد الكفتة اللي قلت لكم ديال هذا ديال الميره كتكون بنينه بزاف. صافي مطيشه هكا نغطيها بهذا بورق ديال الطبخ. صافي نغليها شوية. صافي درت الربيع ديالها اللي غادي فيها وحامض معاه، غندير شوية ديال الزيت العود بحال هكا. صار زيت العود صافي، ما غندير ليه لا الماء لا والو. صافي شوفوا بارك الله ما شاء الله جات كتشهي، جات يا سلام. يلا كنتمنى تعجبكم. نتلاقاو ان شاء الله الا طابت اللاطه ديالنا. تبارك الله، شوفوا جات واعره. صافي دابا ندخلها الفران. الفران شعلت ليه الفران يكون سخون. صافي ها لاطه ديالنا بعد ما طاب تبارك الله ما شاء الله. ودرت الشلاضه، ها هي درت هنايا شلاضه الخيال، الخس، مطيشه، البصله، صافي الزيتون مقطع خضر وكحل الخضر حتى هو، والزيتون عفوا والزيت الزيتون والملحه والكمون. mais شلاضه العادي هي الخس مطيشه مع الخير كيجي بنين. بصله جات بنينه بنينه بزاف، شوية ديال القزبر المعدنوس، واللطه ديال جات كتشهي تبارك الله ما شاء الله. كنتمنى تعجبكم. شوفوا الحارين مشويين يا سلام، والكفته ديالنا شوفوا بارك الله. وصافي كنتمنى تعجبكم، وبسلامه عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله باذن الله.